بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة عن مشكلة الوعي بالوحدة والرفقة. نشر عالما اجتماع كتابا في عام 1999 بعنوان أطفال الثقافة الثالثة: النشأة بين العوالم. يقول الكتاب: أبناء الثقافة الثالثة وهم الذين ينشأون في عوالم مختلفة بسبب تنقل آبائهم بين البلدان. هي طبعا تصير في الزمن الحديث كثير. يقول على الأرجح يتحدثون أكثر من لغة، يكتسبون هاي المهارات نتيجة لتنقلهم ولديهم نظرة أوسع للعالم وأكثر وعياً من الناحية الثقافية، لكنهم يمكن أن يشعروا بعدم الارتياح وعدم الانتماء، إذ أن الوطن موجود في كل مكان وليس موجوداً في أي مكان. وين وطني؟ كل مكان رحت له وطني، وكل مكان رحت له مو وطني. وتقول فتاة: وقد انتقلت من عالم إلى عالم، مع أنه متقارب، يعني ما في فارق كبير بين المكانين، مع هذا شعرت فيه بالوحدة. تقول: لقد انتقلت من مدرسة تتبنى برنامجاً ترحيبياً للغاية بالتلاميذ الجدد، يعني مدرسة مسوية حق المختلطين دني، إلى أخرى كنت أنا فيها التلميذة الجديدة الأولى منذ سنوات. هم معتادين على نفسهم، ما شافوا أحد أجنبي. الجميع يعرفون بعضهم البعض، لكن لا يعرفني أحد. لقد كان بيني وبينهم حاجز، ولم يكن من أولوياتهم بناء عن علاقة صداقة مع فتاة جديدة من أمستردام لا تفهم بالضرورة التقاليد الأمريكية. لاحظ، أمستردام وأمريكا، فما بالك لو كانت هذه من عالم آخر مختلف. تواجه المرء في هذا السعي اكتشاف الذات مشكلة الوعي بالوحدة والرفقة، وهي مشكلة هائلة، حقيقة هي هائلة. فالسؤال الأول ونحن نبدأ في فحص حمولتنا الإيمانية، وهو موضوعنا، هو كيف نحن في محيطنا. الوحدة والرفقة يعني أنت ومحيطك. كيف نحن في محيطنا؟ هل نحن مستقلون أم مجرد انعكاس للمحيط الذي نعيش فيه؟ اتضحت الآن مشكلة شلون كبيرة؟ المجتمع بطبيعته يطلب أفراداً متشابهين في إيمانهم برؤيته وثقافته. هي طبيعة المجتمعات، ليحافظ على تماسكه. هي طبيعة الاجتماع نفسها. وقواه النافذة، القوى النافذة في أي مجتمع لا تقبل خسران أحد من أتباعها دون أن تعيده إلى حظيرتها أو تنفيه عن نفسها. لتعودن في ملتنا أو لنخرجنكم. والرأي العام وهو أحد أشد قوى المجتمع ضراوة. الكل يخاف من الرأي العام. الرأي العام يرفض الشذوذ. ليش سموه رأي عام؟ يبغى رأي عام، ما يبغى رأي شاذ.
هو يعني قوته هائلة على الأفراد، والفرد ضعيف أمامه. ليش؟ لأنه لا يستغني عن الشعور بالانتماء. كل واحد يبغى يشعر بالانتماء، هي حاجة من حاجاته. الشعور بالانتماء حاجة إنسانية، فلا إنسان كنمر في البرية بس بروح رايح جاي. والشعور بالانتماء، الانتماء نفسه مو بس حاجة نفسية إنسانية، بل ضرورة حضارية. فلا حضارة بلا انتماء لمجتمع وثقافة ومؤسسة ودين إلى آخره. وكذلك ضرورة معيشية، فحاجات الإنسان أوسع من أن تلبيها قدراته المنفردة، خاصة في زماننا. كل ما تحضر، كل ما اتسعت الحاجات، كل ما احتاج أن المجتمع لأفراده، كل جماعة تلبي جزء من حاجات الجميع. تزداد إذن كلما تحضر وتمدن وتوسعت آفاقه وطموحاته وعلاقاته. ونظراً لعدم تكافؤ القوة بين الفرد والمجتمع، وين قوة الفرد وين قوة المجتمع؟ فرق هائل ما بينهم. ولعدم بلوغنا الوعي المجتمعي الذي يشجع على تحقيق الانتماء السليم لأفراده. يعني في المعادلة ما بين استقلالية الفرد وانتماء الاجتماعي، مجتمع ما توصلنا إليها المعادلة، هاي المشكلة ما توصلنا إليها، بل لا يريدون التوصل لها. فالهيمنة إذن لا تكون إلا للمجتمع على حساب الأفراد. الأفراد هم من يفقدون استقلاليتهم ليحققوا حاجاتهم للانتماء. الانتماء هو أن يضع الفرد إرادته في نفس التيار الذي يتجه إليه تيار إرادات الآخرين. هذا انتماء سليم. دقق العبارة، الانتماء السليم هو أن يضع الفرد إرادته هو بإرادته في نفس التيار الذي يتجه إليه تيار إرادات الآخرين. يعني كلنا في تيار بملء إرادتنا. حينها يحس بحالة نفسية تسمى بالانتماء. والواقع إننا جميعاً كبشر بحاجة إلى هذا الإحساس، حاجة لا غنى لنا عنها، وفقدانها يشعرنا بالعزلة. وفقط أولو العزم من الناس هم من يتمكنون من إعادة خلق محيط جديد يشعرون بالانتماء المتبادل بينهم وبينه، يستعيضون به عن المحيط الذي رفضوه أو رفضهم. مو كل واحد يقدر يسوي هذا الشيء. فعلى الرغم من أن ماسلو، العالم ماسلو، في ترتيبه للحاجات في هرمه اللي هو تراتب الحاجات، وضع الحاجة إلى الانتماء في المرتبة الثالثة في الأولوية عند الإنسان، بعد الحاجات الفسيولوجية وحاجة الأمان، وبعدها اللي هي الحاجة الاجتماعية ومن ضمنها الانتماء. هذا نظري، إلا أن كل الحاجات لا تتحقق إلا بالرفقة، خصوصاً في مجتمع متمدن. حتى بعض الحاجات الفسيولوجية كالطعام والشراب، من الآن يقدر يجيب طعام وشراب من نفسه يعني. فحتى هذه أفقده التحضر الاعتماد على، يعني بعد ما في الحين الناس تجني الثمار من البرية وتشرب المياه من الجداول، حتى يقول يعني وتتنفس الهواء وتنام في العراء.
هذا حتى الحاجات الفسيولوجية الأساسية ما تستطيع تحققها الآن من غير الاجتماع، بل ويتأثر معاشه وهواؤه وأمانه وكل شأن من شؤونه بحالة الرفقة. الرفقة هو اللي نسميه الانتماء، والانتماء اللي هو الرفقة يكون على مستويين: إيجابي وسلبي. مستوى تذوب فيه إرادة الفرد في إرادة الآخرين. شوف، اجتماع شنو؟ إرادات، كل واحد بإرادته، لكن مع الاحتفاظ بتلك الإرادة الفردية وتماسكها. هو أراد، هو مؤمن، هو مقتنع، وهذا هو الانتماء الإيجابي. فالذوبان حاصل، لكن على ماذا؟ على مستوى الإرادات الحرة، أي أن يريد الفرد فعلا ما أراده آخرون فيجتمعون معا في الهدف والغاية. وهذا الانتماء هو ما حقق ويحقق الأمور العظيمة. فالأمور العظيمة يحققها أناس متحدون. أما المستوى الذي يحدث فيه ذوبان، مو الإرادة، الشخصية ذائبة وليس الإرادة، تذوب شخصيته في إرادات المجموعة، هم يريدون وهو معكم، بحيث يطرح الفرد كل مقوماته الاستقلالية ويسحق كيانه الفكري القائم بذاته، ويصير في حالة من الذوبان التام في المجموعة. يحسن ما تحسنه، يقبح ما تقبحه. ففي هذه الحالة الثانية من مستوى الإرادة لا تستطيع أن تسمي هذا الشخص مريداً، بل تسميه منصاعاً، والانصياع يختلف جوهرياً عن الإرادة. والإنسان، المجتمع، مو الفرد، المجتمع لم يبلغ درجة الوعي التي تحقق التوافق بين فردية الفرد وانتمائه المجتمعي في آن واحد. ولم تنجح التربية في حل المعادلة، أصلاً لا تريد، رغم أنها قضية أزلية بدأت مع بداية الأسرة. أول تجمع تظهر في هذه المشكلة، وتقدمت بتقدم هياكل الاجتماع وتنوعها. فهناك دائماً تضارب بين استقلالية الفرد وانتمائه للجماعة. وعدم بلوغنا درجة الوعي بأن نحيا الوحدة والرفقة معاً بالمفهوم الإيجابي يشكل ضغطاً هائلاً على الأفراد من حيث موازين القوى بينهم وبين الجماعة. غالباً ما نشعر بالانتماء ونظن أنه من النوع الإيجابي، اتحاد إرادات حرة، كل واحد يقول كذي، ولكن هذا الشعور لا يكون عن وعي في الغالب، وإنما عن لا شعور بالرغبة في القبول والاندماج وعن التربية. ونادراً ما يتجرأ المرء على إعادة الأسئلة حول مسلماته وموروثاته، يعني اللي أخذها من محيطه. وإذا حدث فنادراً ما يخرج بنتائج مثمرة تطور الحياة. فأكثر المتمردين على محيطهم يتوهون في الضياع، كمن أراد أن يخرج من كيس مغلق فلم يتمكن من فتح باب الكيس الفتحة فمزق الكيس وخرج على غير الطريق. كثير من المتمردين في المجتمع
ينبذون لكنهم بغير مشروع، فقط ضياع، يعني انتهى أمره، فلت. عندنا في البحرين في القديم يسمونه الفليت. الطموح هو أن تتمكن الإنسانية من قبول المعادلة التي تحقق للفرد استقلاليته وانتماءه في آن واحد. فما لم تتحقق الاستقلالية للأفراد ضمن انتمائهم بالجماعة لن تتحقق منهم الإرادة الحرة. فقبول المجتمع بالاستقلالية أفراده هو مفتاح تحقيق الانتماء الإيجابي وانصهار الإرادات الحرة في مشاريع عظيمة. وكمؤمنين يمكن أن نرصد مجموعة من التعاليم الدينية والإنسانية تؤسس لمنهج الاستقلالية، وأنها مطلب إيماني سليم لم ينجح المجتمع المسلم في تحقيقه مع الأسف. أول خطوات هذا المنهج الدعوة للدخول في السلم كافة. أليس هذا مبدأ إسلامي؟ يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. فلا تتأسس العلاقات المجتمعية على المغالبة والصراع والكراهية، بل على التعاون بين المتباينين. هذا واحد. والثاني أن تكون حرية الاعتقاد مصانة إقراراً للآخر بمصالحه. لكم دينكم ولي دين. أليس هذا من مبادئ الدين؟ فما لم نقر للآخر بحرية الاعتقاد فقد فتحنا أبواب الصراع على مصراعيه، كما هو الحال طول تاريخ الإنسان. ثالث هذه المبادئ العمل بسنة التدافع بالتي هي أحسن. ادفع بالتي هي أحسن السيئة. الله يقول ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. إحنا الحمد لله مو بعد يستوون، عندنا السيئة أن نسيئه هو هي الحسنة. يعني ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ، تريد تعود للخصوم فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. الحسنة أحسن في الدفع من السيئة. هاي معنى الكلام، ادفع بالتي هي أحسن، يعني الحسنة تدفع ما تكرهه أنت وتخشاه أحسن من السيئة. الحسنة أحسن في الدفع من السيئة إن كنت تصدق قول الله سبحانه وتعالى. هذا هو كلام. ليش تلجأ إلى السيئات في الدفاع عن نفسك؟ الحسنة أحسن من الدفع، أحسن في الدفع من السيئة. أليس هذا هو معنى الصريح لقوله سبحانه وتعالى؟ وهي درجة رفيعة من السمو في الإنسانية. يا ليت الإنسانية تتعامل بهذا. وستحدثك همزات الشياطين. ترى مو شياطين الجن، أكثرهم شياطين الإنس. وستحدثك همزات الشياطين بغير ذلك، فإذا أصابك نزغ منها فاستعذ وعد. ورابعها العمل وفق سنة التغيير التي تبدأ بتغيير النفوس لتتغير الأحوال. هل هناك شيء خارج الدين قاعدين نتكلم فيه؟ إن الله لا يغير ما بقوم
حتى يغيروا ما بأنفسهم. فما لم تغير من نفسك أنت أيها المؤمن فتؤمن أن الاستقلالية هذه حق للناس لا يجوز إكراههم على خلافها، فلن تتمكن من خلق مجتمع مؤمن يؤمن باستقلالية أفراده في اختلافهم وبقائهم في السلم مع ذلك مختلفين مسالمين. فإنما مصيبتنا أننا لا نؤمن للمختلف بالحرية في الاختلاف مع بقاء السلم، وهذا كله بهالسبب. وخامسها الوعي الفردي ونبذ التبعية العمياء. لا يكن أحدكم إن معه يقول أنا مع الناس، إن أحسن الناس أحسنت وإن أساءوا أسأت، ولكن وطنوا أنفسكم، إن أحسن الناس أن تحسنوا وإن أساءوا أن لا تظلموا. منهج من الله ورسوله. فلطالما استهجن القرآن موقف المقلدين بالتبعية لآبائهم ومحيطهم حتى صارت كلماته محفوظة على كل لسان ويخالفها كل إنسان. وسادسها الاهتمام بالناس، مو بس مهتم بنفسك وجماعتك والفرقة الناجية، الاهتمام بالناس ونبذ الأنانية. أليس من ثقافتنا من لم يهتم بأمور المسلمين فليس منهم؟ فالاستقلالية لا تعني عدم الاهتمام والاكتراث بما يجري حولنا ومعنا، فلعمرك هذه ليست استقلالية، وإنما ترك المسؤولية، ترك تحمل المسؤولية. وسابعها المرونة في المطالبة بالحقوق. لا تشدد في مطالبتك بحقوقك، يعني خل بينك وبين الآخرين ليونة. فلكل اجتماع إفرازات من تضارب المصالح بين مكونات المجتمعين، هذا أمر حتمي، ولكن ينبغي اعتباره طبيعياً أيضاً، وأن يتمتع الأفراد بالمرونة في المطالبة بحقوقهم. لا تكون متعصب متشدد، إما هذا وإلا، لا، اتبع الأساليب المرنة، أخذ وعطاء، تبادل تنازلات، البحث عن رابح رابح، يعني مو يا كل يا لا، بما لا يخلق فجوات من الفوارق المدمرة بين طبقات المجتمع وفئاته. فيه مستويات تتفاوت في حدود المعقول المقبول، ولا يخلق مواطنين من درجات متفاوتة، ولا يترك فئة تتحكم في البقية ولو بالشورى المزيفة. فإنما جعلت الشورى، دائما الشورى ونفس الحال، هو فئة متحكمة في كل شيء ومجلس شورى موجود، ما يفيد هذا الشيء. إنما جعلت الشورى لتحفظ حق الضعفاء مو الأقوياء. فإنما جعلت الشورى لتحفظ حق الضعفاء دون تهميش، لا لأجل دسترة وقنونة التسلط بالأغلبية. يعني إحنا نريد نتسلط وإحنا أغلبية، نجعل ذلك بالقانون. إذا جعلت بالقانون هذا ما يجعل صحيح. وحق الضعفاء إنما جعلت الشورى للحفاظ على حق الضعفاء مو حق الأقوياء، ولا بقطع الألسن والأيدي عند بعض وإطالة سطوتها عند آخرين. هذول يتكلمون على كيفهم وهاي ممنوع يتكلم أحد منهم.
ولا بتمكين فئة دون أخرى من الموارد والوظائف. فليس ثمة أمر آخر أشد من هذا في هدم سلم المجتمعات. بهذا المنهج يمكن أن تنهض شعوب تجاهد متطلبات الحياة المتجددة، وبه تقام دول عريقة ترتقي على أزماتها العميقة. إن المطالبة بفحص حمولتنا الإيمانية بشكل مستمر منشأه هذه الحاجة بالشعور للانتماء. كونك دائما محتاج للشعور بالانتماء فيها خطر، لأنها تفرض علينا قبول ثقافة المحيط ومسلماته وما تربينا عليه وما اكتسبناه بوعي خاطئ أو بدون وعي. ففحص حمولتنا الإيمانية مبدأه أنه يمكن أن يتسرب لنا فساد من محيطنا، ولا ما ممكن؟ ممكن طبعا، أو من دواخلنا، بل هو مؤكد. ذلك أن المجتمع يستلمنا ونحن في أضعف حالاتنا ويربينا على ما لا غنى لنا عنه في حياتنا. هو يستلمنا ويربينا ويعلمنا ويجهزنا للحياة. المحيط يخترقنا بمجموعة من القيم والمفاهيم والثقافة والميول والعادات والعلاقات قبل أن نعي ونميز ونتمكن من الاختيار. وهذا ضروري لنا، ما هو يعني المجتمع مسوي جناية، فيخلقنا على يديه وبالكيفية التي يراها مناسبة له ولنا. هو يشوف أنها مناسبة لنا كذلك، فهو ينشئنا تنشئة ونحن في أضعف حالاتنا لا نرى إلا ما يراه. وعندما نبلغ مرحلة التمييز يكون الأوان قد فات. فمعركتنا مع داخلنا ومعركتنا مع محيطنا مجدولة جدلا لا فكاك منه، فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو إلى آخره. إنما نحن صنائع مجتمعاتنا. لم تجرب البشرية تطبيع الاختلاف وتقبل التدافع فيه بسلام، مع أنه أمر ممكن. فالحياة لو علمنا تسعنا متعاونين، يعني رفقاء متعاونين مع استقلالنا فرادى. هي ممكنة، المعادلة ممكنة ليست مستحيلة، إلا أن ضغط المحيط الهائل يجعلنا نفضل المشاكلة على الاستقلالية المكلفة، لأن المجتمع لا يريد مختلفين. هو لا يريد مختلفين حتى ولو منسجمين متسالمين يتدافعون الاختلاف بينهم بالسلم، يعني على ما أمر الله سبحانه وتعالى: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. ما يريد هذا، وإنما يريد متشابهين. لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. هاي قاعدة الناس. المحيط يريدنا نسخا منسجمة معه ما أمكن، لأن المجتمع يكره الاختلاف، والقوى النافذة فيه لا تحب المستقلين، والنفس تحب الانتماء وتخاف العزلة، فتفضل راحة المشاكلة على عناء الاستقلالية. ومن هنا يراودها النفس، يعني السؤال: لماذا علي أن أكون على خلق دون الآخرين؟
لماذا علي أن أفكر باستقلالية دون تبعية؟ لماذا أكون شاذا؟ لماذا على كل واحد أن يبدأ بالفحص من جديد؟ لماذا لا أكتفي بما سبق وأن فحصه غيري؟ أليست هذه هي سيرة الأحياء؟ يراكمون المعرفة. هاي يبرر يعني، غير ملتفت إلى أنه لا يراكم معرفة، وإنما يتشبث بمعرفة سابقة قيل له إنها الصواب، وصارت الحقيقة هو يغار عليها، موروث آباء، يقدسها، يحبها. هكذا نحن أم لا؟ ولم يكلف نفسه عبء التأكد من صدقها. كلنا نرث، كلنا سلفيون، التقدمي سلفي في تقدميته، والرجعي سلفي في رجعيته، والفلاني المذهب الفلاني، وهكذا نحن وهكذا يسقط في المقارنة والدونية الأخلاقية. هكذا الإنسان، هكذا يراد من الإنسان، ويستوحش الطريق إلى القيم السامية. لكن سؤال: إذا لم تسأل نفسك فمن أنت بدون هذه القيم؟ من أنت؟ إنسان؟ أنت بدونها لا شيء على ما يبدو. ربما أنت مجرد رذاذ الوسط الخارجي. مشروع الإنسان في أصل خلقه يقوم على أمانة الحرية وتحمل مسؤولية الاختيار مستقلاً، أليس كذلك؟ أليس هذا هو جوهر الدين وقاعدته وأصل التكليف؟ نحن نتحمل مسؤولية الاختيار مستقلين، وما على أي قاعدة؟ وفقاً للقيم الأخلاقية المنعكسة عن أسماء الله الحسنى سبحانه وتعالى. نحن الذين نفخ فينا ونفخت فيه من روحي، هذه القيم نفخة الله فينا، بها عرفنا الفضائل وعرفنا القبائح، ميزنا الفضيلة عن الرذيلة. وبدون ذلك إذا تركنا هذا يعود الإنسان لا إنسان، حيوان. أنت بشر مثل غيرك، يعني مثل الحيوانات، غير مسؤول، غير حر، غير مكلف، ويصبح كما غيره من المخلوقات لا أمانة يتحملها. صحيح؟ وهذا خلاف العهد والتعهد. نحن تحملنا الأمانة. فالتخلي عن القيم العليا وأمها الحرية اللي هي المسؤولية وتبعية الأعمال، أنا مسؤول عن أعمالي. إذا تخليت عن هذا الشيء متابعة للمحيط يسقط إنسانيتنا ويخل بعهدنا مع الله، ويخالف جوهر وجودنا المميز بين سائر سكان الأرض من المخلوقات. وليت الأمر يبقى على هذا الحد. أي حد؟ يعني يقول ليش علي أن أغير، ليش علي أن أسأل كذا، يعني يبقى هو فقط ما يريد يغير، ويقول أنا راضي بالتبعية، مثل ما الشاعر يقول: وإن أنا إلا من غزي، إن غوت غويت، وإن ترشد غزيت أرشد. يا ليت أنه يوقف على هذا الشيء ويقر على أنه تبع. وليت الأمر يبقى على هذا الحد، كما هو حال يعني المستضعفين الذين لا يجدون حيلة ولا يهتدون سبيلا، مثل الأطفال والضعفاء من الناس، فهؤلاء تبع لمن هم تبع له. ولكن التخلي عن الحرية لا يقف بالمرء عند مجرد تبعية المستضعفين. ما يرضى يقول أنا مستضعف ويقول أنا أتبعهم لأن ما أعرف يعني. ولكن
التبعي للمحيط وهو مو مستضعف لا يسلم بالاستضعاف ولا يستسلم بأنه مجرد تابع، بل يتصرف تصرفا آخر، تصرفات يعني معيقة للتقدم، فينصرف إلى تفريعات ثقيلة الوطأة مع الآخرين وعنت ذهني عقيم ومماحكات وعرة بعيدة الأثر لا حاجة للقيم والأخلاق إليها، يصير مفسد مو بس محايد. لماذا؟ لأنه لا يريد أن يقر بأنه مستضعف، وبالتالي يريد أن يثبت ذاته في تبعيته، فيظهر بمظهر الحر المستقل الواعي في تبعيته ولا وعيه، لأن حب الذات وإثبات وجودها فطري، يريد أن يثبت ذاته، فمن هنا ينتقل لمستوى أعلى في السوء والتردي من مجرد التبعية السلبية، ما يقبل بس يقول والله أنا مستضعف، متنقلا لمستوى تبرير التبعية والدفاع عنها، كما هو حال كثير منا بل أكثرنا، ليخفي ضعفه الباطني بالتظاهر بالقوة. ففي حين هو مجرد رذاذ للمحيط تراه يصول ويجول إثباتا لذاته في عماه، هاربا للأمام، مدافعا عن الموروث وكأنه صانعه لا تابعه، فيلجأ في تعامله مع الآخر أو الحال المختلف هذا أو التغيير أو أي شيء يطرح يخالف ما هو موروثه من موروثه إلى تفريعات ثقيلة الوطأة، يعني شلون؟ باحثا عن أيما نقطة افتراق وخلاف مع الآخر، الأشد منها والأثقل، بس يعني يريد أن يسبب مشاكل، بالغا حد العنت والوقوف بالآخر إلى ما يصعب عليه تقبله، ما يحاول أن يدور شيء مشترك، وين شيء فارق هو يجوده ويكبر الصغيرة ويجعلها كبيرة، ويريد أن يلزم الآخر ما يصعب عليه التزامه، دائما شقاقي مثيرا للخصومات وللجاجات الشديدة، لا ينظر عقله لأي مشترك، متخصص في رؤية الفوارق المفرقة. هذا والساحة مليئة بهالنوعيات. لماذا يفعل ذلك؟ يفعله لعلة أصيب بها، كنتيجة مؤكدة لعقدة النقص الغائرة التي يعاني منها المرء، أي ميوله الباطنية في صميم بنيته العقلية، وبالتالي هي المسؤولة عما يعرض له من تغيرات سلوكية. هو يعاني من شعور باطني بالعجز، ما عنده شيء قدمه، عنده شعور باطني أنه هو تبع، ولكن بما أنه لا يريد الإقرار بهذا فيتمظهر بشعور مفرط في الثقة، فيولد سلوكيات غير سوية. وهذا تعريف عقدة النقص. ما هي عقدة النقص؟ شعور باطني بالعجز
يتمظهر بشعور مفرط في الثقة فيولد سلوكيات غير سوية. هو هكذا بنيته العقلية التكوينية. هو مخلوق إنسان حر عند عقل تدفع هذه البنية للحرية والاستقلالية. هو هكذا مخلوق. الله خلق هذا الإنسان ليكتشف، فزود بأدوات الاكتشاف والمعرفة. يحب أن يكون هناك معرفة وتطور، ويحب ذاته، ويحب أن تتميز ذاته. هكذا خلق، ميالا لتحقيق ذاته واكتشاف عالمه. هذا من بنيته العقلية كإنسان. فغير الحرية لا تليق به ولا تنسجم مع ما خلق عليه وله، ولكن واضطراره لمماثلة الرفقة يحجز فطرته الكامنة، فتأبى الذات إلا إثبات وجودها، ولكن مع الأسف في سلوكيات شاذة من التشدد والمماحكة ليظهر فرديته، ولكن بشكل مشوه. فتراه في دفاعه عن موضعه الخاطئ متصلبا، لا يقبل الحقيقة الموضوعية ولا يستمع للرأي المخالف، على قاعدة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. لا يستمع، مثل خروجه من الوصف إلى التحكم، ومن الملاحظة إلى المصادرة. تناقشه فيخرج من الوصف إلى التحكم، ومن الملاحظة إلى المصادرة. مثلا يصف متحدث ما وبشكل علمي المشكلات التي يتعرض لها النص الشفاهي في تنقله على الألسن. موضوع في العلم ده موجود، وهو بحث علمي لا يتعلق بالنصوص المقدسة دون غيرها. فيقفز متهما له بأنك تطعن في السنة النبوية، إنما تريد أن تطعن في السنة النبوية، كما حدث لطه حسين حينما تحدث عن الشعر الجاهلي، فقام الأزهر في وجهه بأن مراده الطعن في القرآن والسنة. ليش؟ لأنهما والشعر الجاهلي وصلا إلينا على نفس القاعدة الشفاهية في تناقلهما. فمع أن طه حسين لم يعلن أن هذا هو مراده، ولكن أقول بأن الحوار لا ينبغي أن يقفز لنتائج يفترضها دون دليل. أنت تحاور، فلما قفزت كل هذه القفزة؟ فيضع على لسان المتحدث كلاما لم يقله أو لم يصرح به، حتى لو كان بالفعل هذا ما تخبئه جوانحه. وكان أليق بالحوار أن يناقش الوصف نفسه. هو كان يتكلم معك في حالة إنسانية مجتمعية ثقافية موجودة. ما هو أثر المشافهة في تناقل النصوص؟ هذا قف عند الحوار، لا تقفز إلى نتائج ذاك ما قالها. أليق بالحوار أن يناقش الوصف نفسه، لأنه وصف يبين عللا حقيقية في تناقل النصوص، ثم يبين أن ترد عليه. عندك علم ما شاء الله تقدر تناقش الموضوع.
ممكن تقول أن مثلا فارق العناية بين نص ونص مؤثر، وبين قول وقول يؤثر، وأن طريقة النقل هذه رغم عللها تمكنت من نقل ثقافات العالم الشفاهية، وأكثر ثقافات العالم كانت شفاهية، وأن هناك طائفة من العلماء قالوا لو أهمل العالم كل الثقافات الشفاهية، كما كان هذا دأب كثير من الباحثين، لازم يريد شيء مادي، حفر في عظم كذا، يعني شيء يقدر يقيسه، أما النقل الشفاهي ما كانوا يحترمونه، إلا أن هناك تغير. لولا هذا يعني الرعاية للنقل الشفاهي لضاع الكثير من ثقافات العالم. فريق من العلماء رأى بأن اقتصار القبول العلمي للنصوص على المدون سيضيع من التراث الإنساني كثير ما قبل التدوين. هناك إذن مجال للنقاش والأخذ والرد، فلا داعي للتحكم. لا تتحكم. شو يعني تتحكم؟ يعني تحكم برأي نفسك من غير إبراز دليل، أنت تريد كذا. هذا قاعد يسجل ملاحظة، حاكم عليه لئلا تقيم الحواجز على العقول بغير حواجز العقول. عندك كلام اترك نواياه، عندك كلام علم خلي العلم ينمي العلم، خلي العقل يغذي العقل. فكل قول خاطئ أو متجاوز يمكن للعقل أن يصوبه ويحجزه، ولكنه الخوف وضعف الثقة بالنفس تدفع لمثل هذا التطرف. فهذا مثال لانتقاله من الملاحظة للتحكم. وأما المصادرة، ويعرفونها المصادرة، علماء المنطق أو المناطق يقولون المصادرة هي بجعل النتيجة مضمنة في المقدمة. وضربوا لها مثال، يقول ما دمت لا أكذب فأنا إذن أقول الحقيقة. هاي مثالهم فيها. فمثالها على هذا الحال، يقول قائل بأن الزواج علاقة تكافؤية موزعة المسؤولية. واحد مفكر مثلا، واحد مسكين كاتب هذا الشيء، الزواج علاقة تكافؤية موزعة المسؤولية ومشتركة التبعات، فيجب أن يكون سن الزوجين لائقا بتحقيق ذلك. في غلط، ما ممكن عقلاء كثيرين من المؤمنين وغير المؤمنين يقولون ذلك. فيفطن التبعي الذكي إلى نهايات المقدمة، وأنها ستتعارض مع مسلمات مجتمعية ودينية، فيقفز دون أن يضع لملاحظاتك اعتباراً راداً للمقولة الزواج عند الفقهاء جائز حتى من الرضيعة والرضيع، وهذا يعني أنهما مؤهلان للزواج. شوف شلون الحين مصادرة، جعل النتيجة في المقدمة وسلط عليك سيف الفقهاء. فأنت تريد أن تقول بأن الكفاءة، كفاءة الزواج شيء، تريد أن تنتقد مثلا حال الفقه في إذنه بالزواج من الرضيعة، وتأتي بهذه المقدمة مقدمة للنقد، فيقول بما أنك خالفت الفقهاء فأنت إذن مخطئ. ما رح نعز، شلون نمشي؟ والغرض مفهوم. فإن كنت تريد بمقدمتك هذه بيان فساد زواج الصغار
فقد صادر عليك بأن الفساد والصلاح يحكمهما الشرع، وبما أنه أجازه فهو صحيح. يعني يستدل من خارج القضية، لا تهمه الملاحظة، الموضوع ما يهمه، الموضوع نفسه واضح الفساد ما يهمه، يصادر عليك. وأنت كنت تريد أن تقول بأن هناك خطأ في التشريع حدث من رجال التشريع، ومرادك أن تقول إن الشرع لا يمكن أن يقره لأن الشرع حكيم، لكنه يصادر عليك. فكيف إذن والحال هذه نتوصل لإجابة حرة علمية على اختلاف آرائنا، إذا كان دائما في فرامل؟ التفكير البناء يبدأ بالملاحظة، هذا لاحظ فقط، نبدأ بالملاحظة. هل زواج غير المتكافئين سليم؟ هاي ملاحظة. كل قضية يجب لتقييمها أن نبدأ بوصفها بالملاحظة، ثم نختار فرضية تفسر الظاهرة وهي مرحلة الفرضية، ثم نختبر الفرضية، إحصاءات، تجارب، كذا، نختبر الفرضية، ثم نحلل النتائج بموضوعية تامة، التحليل، ثم نوثق النتائج ونصدر الحكم. وإذا أصدرنا الحكم نتوقف؟ كلا، نلاحظ لما نطبق هذا الحكم على الواقع يمكن مو كما ظننا. الواقع بعدين لما يصطدم رأينا بالواقع في التنفيذ تطلع نقاط ضعفه، ومن ثم نعود من جديد للملاحظة، نلاحظ على الرأي الجديد نقاطه، ثم نجمع البيانات حوله ونرد نحاكمه ونوصل إلى نتيجة جديدة. وهكذا دواليك، هكذا ينمو الفكر والمعرفة، بتراكم الملاحظات وتتابع الفرضيات والنتائج والنظريات، هكذا هو. ولكن المنغلق المقلد الذي لا يجد مجالا في عقله ونفسه للتغيير يقفز من الملاحظة لإصدار الحكم بلا مقدمات ولا بحث ولا، الحكم جاهز. من وين جابه؟ من الموروث، ولهذا الموروث يظل جمود يصادر عليك. مثال آخر، يأتي مصلح فيقول التفاسير الموروثة عن بعض الصحابة والتابعين لا تتناسب مع ثقل القرآن وخلوده وعالميته، فيجبه بالجهل. أنت جاهل. ما هي علامة جهله؟ إنك تتطاول على من هم أعلم منك وأفضل. إذن ما هو الدليل على جهله؟ ليس سوى مخالفته للسلف، ويريد الآن ينتقد السلف فيقول له إذن بما أنك انتقدت السلف فأنت جاهل. فصارت النتيجة مقدمة، فصادر عليك. فعدم الوعي بالوحدة والرفقة هو وراء ما يعانيه المرء من ازدواجية تستعصي عليه للإدراك والفهم. فاحترام السلف لا يستلزم موت الخلف، بل الحقيقة احترامهم الحقيقي في دفن الميت من فكرهم
وعدم تركهم سخرية على لسان الزمان الجديد. فكما يقال: إكرام الميت في دفنه. لا تجيب راي عتيق الآن إذا قلت يسخرون الناس من ذلك العالم، وكان في وقتها يمكن هو عالم، الآن لا يصلح، مدعاة للسخرية منه. على الأقل يظل لهم الاحترام كمرحلة سابقة من الفكر. لا تؤبد فكرهم، وإلا صار مثل موميات الفراعنة، يطلعونهم الناس يتفرجون عليهم. كيف تعيش زمانك الجديد بعقل الأموات القديم، والحال إنه لا سماوي ولا معصوم؟ فلو أن الناس وعت معادلة الجمع بين الوحدة والرفقة لأمكنت أفرادها من القول والتفكير الحر المبدع الضروري للتقدم. كل ذلك مو فلات، لا أحد يعني الانفلات لا أحد يريده، لا أحد يريد هذا الانفلات. كل ذلك محكوم تحت سقف، مو مذهبك ولا دينك ولا رايك ولا مزاجك، وإنما تحت سقف القيم الإنسانية العليا الجامعة بين الناس، سلفهم وخلفهم، لا وفقا لآرائهم وعقائدهم ومذاهبهم. هذه تفرق وتلك تجمع، فالقيم تجمع والمذاهب تفرق. فهل تريد التفرقة أم تريد الوحدة؟ هناك مشكلة في المتدين المتشدد، بل وكل متشدد. كل متشدد يحمل عقيدة أيديولوجية للمجتمع والإنسان، فهو يعاني من ازدواجية غير مفهومة. فروحه وعقله وجسمه غير منسجمين مع بعضهم. كيف؟ روحه كإنسان تحمل القيم الإنسانية العليا شاء أم أبى، أي دين أي مذهب، لأنها هي نفخة الروح. فهذه هي طبيعة الروح الربانية، لا توجه إلا للقيم وبالقيم. ومن المفروض لو كان سويا أن يفكر وفقا لموازين الروح والقيم، فيكون عقله وجسمه في انسجام مع روحه. ولكن مسلوب الحرية الخاضع للمحيط لا توجهه القيم الأخلاقية الروحية، بل محيطه، وعقله وجسمه في خدمة خياره الخاطئ. فمن هنا فهو مريض بالازدواجية، ممزق بين دعوة الروح الربانية وقيمها ودعوة النفس وهواها في موائمة المحيط. شكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.